تدعوني بارضيكم باص ودوريه من الطريق. يا اخوان نطلع بعض، الله يرضى عليكم، 3000 الله يرضى عليكم، نطلع بعض. على بعض هاني، مش شايف الباص كله معبى بنات، اما لي الحي صحيح. يا خالتي عشان عندي دورية، الله يخليكي. الله يخلي عظامك، انا مش جاعلك اصلا. يا عم شوي شوي، احنا ما بدناش نموت، شوي شوي. ابو الشباب عند اقرب دورية نزلنا، الله يخليك. شو يا حبيب امك؟ بدك تشتكيني؟ بدي اشتكي. هلا فكر حاله بيطلع راس مع ابو جعشي. يا عمي وطي المسجل، خفف السرعة يا اخي. شو هالسواقة هاي يا اخي؟ هنا ابو جعشي يحييكم، العب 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 العب. هلا هلا بالكيك، هلا.